مرحبا. كم مرة شعرت أنك تعمل كثيرا وبجهد، ومع ذلك لا تجد الوقت الكافي لنفسك؟ كم مرة شعرت أن يومك يمر بسرعة البرق، والأسبوع ينقضي دون أن تنهي ما خططت له؟ نحن معظمنا يتعذر ويسوف ويتكاسل عن العديد من برامجه وخططه بحجة الدوام والعمل. لكن الحقيقة هنا أن المشكلة ليست في الدوام، ولا في العمل، ولا حتى في تقارب الزمان أو تباعده، بل هي في كيفية تنظيمه. فهل تساءلت يوما عن أصل هذا الدوام؟ أو عن الشخص الذي حدده؟ وكيف قرر نيابة عنا أن نعمل من 9 صباحا حتى 6 مساء؟ وهل فعلا هذا النظام هو الأمثل؟ أم أننا ببساطة صرنا عالقين في دوامة هذا الإيقاع الزمني؟ أنا عن نفسي عشت هذه التساؤلات منذ حوالي عقد من الزمن، والسبب في ذلك هو أني انتقلت من أسلوب حياة معين إلى أسلوب مغاير تماما. فقبل سنوات من الآن كنت أعيش في موريتانيا، وموريتانيا كما تعلمون هي أرض العلوم الشرعية والمحاضر وما إلى ذلك. المحاضر هي مدارس شعبية تقع في البوادي غالبا، يدخلها الطالب لحفظ القرآن والمتون. ما يميز هذه المحاضر هو نظامها الفريد في التعليم والصرامة. فالطالب هناك يستيقظ كل يوم في حدود 4 فجرا ليبدأ يومه بالحفظ والتعلم. وأنا كغيري من الموريتانيين عشت هذه التجربة لسنين عديدة، وطبعت العلاقة مع هذا الاستيقاظ المبكر، سواء كان ذلك في البيت أو في المحضرة، نظرا لتواجد معلم قرآن في بيتنا دائما، هو منا ونحن منه. ثم استمرت الأمور على ذلك حتى تخرجت من الجامعة، وقررت بعدها أن أدخل في خوض غمار تجربة جديدة بالغربة. فسافرت إلى تركيا، وحطت الرحال بإسطنبول لإكمال الدراسة في مجال إدارة الأعمال. ثم استقر بي الحال هناك طبعا حتى هذه اللحظة. وكأي مغترب جمعت بين الدراسة والعمل، واشتغلت في قطاعات مختلفة بعد التخرج. وعادة المغترب في بداياته كما تعلمون صعوبة التأقلم. فقد كنت أستيقظ كل يوم مع دخول وقت الفجر، وأقعد أجلس أنتظر اقتراب وقت الدوام، والذي يبدأ غالبا في حدود 9 صباحا. وهنا بالضبط كنت أجدني أمام فجوة زمنية تصل إلى 4 أو 5 ساعات أحيانا بين وقت الاستيقاظ إلى وقت العمل. فدفعني هذا إلى التساؤل عن طبيعة هذا النظام. من هو أول شخص سن هذه السنة؟ ومتى؟ وأين؟ وكيف؟ فبحثت، فوجدت أن تاريخ الفكرة يعود إلى أيام الثورة الصناعية، حين كانت المصانع تضج بالحياة أيامها، وسط طبعا ظروف صعبة يعيشها العمال، وساعات عمل طويلة تصل إلى 16 ساعة في اليوم دون أي اعتبار لصحة العمال أو حقوقهم. ثم ظلت الأمور على ذلك حتى دخل عام 1817، وظهر شخص اسمه روبرت أوين رافعا شعاره المعروف يقول: يا جماعة، 8 ساعات للعمل، 8 ساعات للراحة، و8 ساعات للتجديد. خطاب أوين كان أشبه بدعوة إلى إعادة التوازن في حياة الإنسان. ومع مرور الوقت تبنت معظم المصانع والشركات مفهوم روبرت، حتى جاء هنري فورد بقرار جريء عام 1926 دعا فيه إلى تقليص أيام العمل ل5 أيام في الأسبوع بمجموع 40 ساعة مع تخصيص يومين للعطلة. قرار فورد لم يكن مجرد تغيير بسيط في جدول العمل، بل نتجت عنه ثورة كبيرة على مستوى الإنتاج. والسبب في ذلك هو أن فورد انتبه إلى أمر مهم جدا، وهو أن العمال الأكثر راحة وسعادة هم الأكثر إنتاجية. وهذا ما دفع كل الشركات الأخرى أيامها إلى اعتماد نفس النموذج. وبحلول عام 1938 قامت الولايات المتحدة الأمريكية رسميا بإدراج هذا النموذج في قانون العمل، ثم انتشر بسرعة في كل بقاع العالم، وتبنته الكثير من الدول بعد ذلك
ليصبح هو النموذج السائد والوحيد الذي يتحكم في إيقاع الحياة حتى يومنا هذا. وعلى هامش الجملة السابقة تبنته الكثير من الدول، يحضرني هنا كلام بديع ووصف بليغ ذكره ابن خلدون في المقدمة. ابن خلدون يقول: المغلوب مولع أبدا بتقليد الغالب، يقلده في شعاره، في زيه، وفي نحلته، وفي سائر أحواله وعوائده. وهذا بالضبط هو ما حصل مع المجتمعات العربية المسلمة مع الأسف. هي قامت باستيراد هذا النظام فقط اقتداء بالمجتمع الغالب، وهذا ما يسميه الباحثون في مجال الإدارة تحديدا في نظرية المنظمات بالإيسومورفيزم، عندما تقوم الشركات الصغيرة بمماثلة أنظمة العمل عند الشركات الكبيرة والرائدة فقط للتمظهر بنوع من الاحترافية. وهذا ما دفع الدكتور عبد الوهاب المسيري إلى أن يقول في كتابه العالم من منظور غربي أن المجتمعات العربية المسلمة قامت باستيراد هذا النظام دون أي اجتهاد أو تفكير. لماذا قال المسيري هذا؟ لأن ابتداء اليوم في المجتمع المسلم يكون مع دخول وقت الفجر، وإن انطلقنا من هذه الحقيقة وقمنا بإعادة النظر في الموضوع سنجد أن القضاء على هذه الفجوة الزمنية التي تصل إلى 4 أو 5 ساعات ممكن جدا، بحيث يبدأ العمل بعد صلاة الفجر وينتهي مع صلاة الظهر، ثم للناس أن يستأنفوا حياتهم بعد صلاة العصر بكل سهولة. ولو نظرنا ولو نظرنا في الأمر بعين المنطق سنجد أن لمثل هذا النظام آثارا كبيرة على مستوى الأفراد والشركات والمجتمع ككل. مثلا نضرب مثالا وبالمثال يتضح المقال مثل ما يقولون. أولا بخصوص الشركات، والتي في الغالب هدفها الرئيسي هو رفع مستوى الإنتاجية، لو قمنا بتطبيق هذه الفكرة سنجد أن هذا النظام قد يعزز من مستوى الإنتاج عند الموظفين. لماذا؟ لأن معظم الدراسات العلمية أثبتت أن الاستيقاظ والعمل مبكرا يرفع من مستوى الأداء والإنتاج والإبداع أيضا عند الأفراد، وأن الإنتاجية ليست مرتبطة إطلاقا بعدد الساعات بل بجودة الوقت الذي نقضيه في العمل. وهذا ما أثبته الكاتب روبن شارما في كتابه المشهور 5 AM Club. ضف على ذلك أن في هذا النظام توفيرا للمصاريف بالنسبة للشركات، لأن الإدارة في معظم المؤسسات قائمة على مفاهيم الeffectiveness والefficiency، الفاعلية والفعالية. والفاعلية في أصلها تدعو إلى تحقيق الأهداف باستخدام أقل قدر ممكن من الموارد. ففي ظل هذا النظام سيجد أرباب العمل أنهم لم يعودوا ملزمين بتوفير الغداء للموظفين ما دام العمل ينتهي بعد صلاة الظهر. وأسعد ما قد يجده الموظف من جهة أخرى هو أن يجتمع على طاولة الغداء بأهله وأحبابه، أليس كذلك؟ ثانيا بخصوص الأفراد، لو قلنا بوجود مثل هذا النظام الذي يبدأ فيه العمل بعد صلاة الفجر وينتهي بعد صلاة الظهر، سيجد الإنسان نفسه ملزما بالنوم مبكرا والاستيقاظ مبكرا، وهذا سيساعده على القضاء على مشكلة السهر التي نعاني منها جميعا في هذه الأيام. ضف على ذلك أنه حتى باستيقاظه مبكرا سيحضر الثلث الأخير من الليل، وهذا فيه إعانة على أداء عبادات كان ليتكاسل عنها بحكم السهر، مثل قيام الليل والذكر وتلاوة القرآن، إن قرآن الفجر كان مشهودا. حتى أنه بعد انتهاء وقت الدوام في حدود 1 أو 2 ظهرا سيجد أن معه متسعا من الوقت، وهذا سيساعده على القيام بأمور كانت قد دخلت في أرشيف التسويف، ومن ذلك مثلا أن يعود إلى ممارسة رياضة أو هواية معينة، أو يصل رحما في المساء، أو يمارس تجارة يوسع بها دخله، أو يشارك في دورات مسائية لتعلم لغة أو مهارة معينة أو غيرها من الأمور. فهذه كلها مشاريع صارت قابلة للتنفيذ بحكم فائض الوقت عنده. ثالثا بخصوص المجتمع، تخيل معي أن نعيش في مجتمع ينهي جميع مسؤولياته في وقت مبكر ويستغل ما تبقى من يومه لإنعاش الحياة في محيطه، سواء كان ذلك بإنعاشه
اجتماعيا مثل اقتدار الناس على صلة الرحم بشكل يومي من باب تعزيز أواصر العلاقات والأخوة فيما بينهم، أو إنعاشها اقتصاديا من خلال ريادة الأعمال بحكم اقتدار الناس عليها أيضا لوفرة الوقت، أو ثقافيا حتى بتعزيز مستوى حضور الناس للأنشطة المسائية مثل الرياضة والمسرح والفن، وهذه من شأنها أن تجمع بين قلوب الناس وأن تخلق جوا من أجواء الألفة والمودة بين أفراد المجتمع. أنا عن نفسي أثق أننا بالعمل على مثل هذا النظام قد نتحول إلى مجتمع ديناميكي فعال ينهي جميع مسؤولياته في وقت مبكر ويستغل ما تبقى من يومه لإنعاش الحياة في محيطه، بدل التعذر والتسويف إلى عطلة نهاية الأسبوع الويكند والتي بالكاد تسع لأي شيء. لكنني مع ذلك أعرف جيدا أن هذه مجرد فكرة، وأن أمامها الكثير من التحديات، خاصة أن بتنا نعيش في عالم مترابط، عالم القرية الواحدة مثل ما يسمونه، والعمل فيه يعتمد أساسا على الشراكات والتبادل التجاري مع دول خارجية. وأعرف جيدا أن هذا التغيير المفاجئ في نظام العمل قد يخلق فجوة زمنية بين الشركات المحلية وشركائها الدوليين، مما قد يؤثر سلبا على التنسيق وسرعة التجاوب وما إلى ذلك. إلا أننا مع ذلك قد نتغلب على بعض هذه التحديات أو حتى كلها بتعاون مجتمعي حكومي نتدارس فيه معا احتمالية تطبيق الفكرة من كل جانب، بما في ذلك الكمي والكيفي، المادي والمعنوي. لكن التحدي الأكبر في تصوري هو ليس في التكيف مع هذه البنية الاقتصادية العالمية. التحدي الأكبر في تصوري هو في مقاومة التغيير، لأن البشر بطبعهم يميلون إلى المقاومة، خاصة عندما يتعلق الأمر بنظام عمل استقر في أذهانهم لسنين عديدة. وهنا بالضبط يأتي دوري ودوركم ودور الباحثين وأرباب العمل والموظفين أيضا في تسويق هذه الفكرة لشركاتنا الصغيرة والكبيرة وإداراتنا العنيدة، لعل وعسى أن نفتح بابا للاجتهاد في تغيير واقع عمل ظل ولا يزال قائما على التبعية للآخر فقط لسنين عديدة. ختاما، أظن أنه قد آن الأوان أيها السادة لإدراك حقيقة أن هذا النظام الجامد، هذا النظام الذي يسرق منا لحظات الحياة المهمة، ليس إلا مجرد خيار بشري. صحيح ظهر في حقبة تاريخية معينة، لكنه ليس بالضرورة قانونا طبيعيا حتى نلتزم به. ففكروا في الأمر جيدا، لعل وعسى أن نشهد مستقبل عمل جديد يتوافق فيه الإيقاع الكوني مع الإيقاع الإنساني بانسجام تام. فكروا في الأمر جيدا، لأن أغلى ما يملكه الإنسان في هذه الحياة ليس المال ولا العمل ولا الوظيفة، بل الوقت بحد ذاته. فما يضر الآن، ما يضرك يا سيدي لو تساءلت إن كنت تعمل لتعيش أم أنك تعيش لتعمل؟ فاسعى، وما سعيك إلا بالله، واعلم أن في سعيك هذا التماسا للبركة، ومن ذلك دعاؤه صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. آمين آمين. شكرا.